مين دائما ريحة اجره طالعة بالبوط؟ كيفكم عيلة؟ أنا صالة، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم okay يا جماعة الخير، بتعرفوا في على التيك توك لقينا مثل فيديوهات بانه الاثنين متزوجين بيكونوا قاعدين جنب بعض او مصاحبين او whatever، وبعدين بيصيروا يحكوا عن حالهم انه هي عملت هيك، هو يعني لعبة صح؟ ايه لعبة، خربتها انا صح؟ Okay. والشغلة الثانية اللي حتكون بهذا اليوم اللي هو غريبة، انه ما حنلعب اللعبة بطبيعة، حنلعب اللعبة من غير ما نعمل ولا cut بكل هالفيديو. فهذا الفيديو غالبا حتشوفوه حينزل مثل ما هو بدون cut، بدون اي cut، بدون اي شغله، ففي احتمال يكون في فضايح. في احتمال كبير يكون فضايح، وبتعرفوا ليش احتمال اكبر واكبر انه يكون فضايح؟ لانه في واحد قاعد ورا الكاميرا هو اللي حيسالنا الاسئلة. تعال حتعرفوا مين هلا. تعال تعال. Okay so هذا البني ادم هو غيث مروان. غيث مروان هو اللي حيحضر، هو محضر الاسئلة كلها، احنا ما بنعرف شو هن اللي حيصير. Okay كيف القوانين؟ Okay قوانين انه هن لازم هلا يغمضوا عيونهم. Okay لما انا اسال الاسئلة، طبعا حاسال مثلا سؤال مثلا مين بحب ميلا اكثر؟ Okay فكل شخص لازم ياشر على الثاني، مثلا يا بأشر على حاله، يا بأشر على انس، يا Okay يا أنس بأشر على صالح. كفو كفو. ونحن حنشوف ردة فعلهم. صح، حنحاول اذا هن عم يكذبوا او لا. Okay وهو هو حلاوته انه هو بيعرفنا كثير، فاذا غشينا اظن ميلا وقعت. فحاضحك كثير انا شكلي. الله يستر ما حيصير. Okay ما في ولا cut بهالفيديو. Okay الله يستر. يلا يلا جاهزين؟ So بغمض عيوني. Okay Yes. كنت غمضوا عيونكم انتوا الاثنين. بعدين بدك تأشري علي او تأشري على حالك حسب مين. Okay. Okay يلا. Okay يلا. Okay اول شيء، مين حساس فيكم اكثر؟ مين بيوسخ البيت دائما؟ Oh wow. مين نكدي اكثر؟ طب مين بيفهم ميلا فيكم؟ Okay متأكدين الجواب؟ Wow. انتي قولي والله. لا قولي والله. والله. اوه انا بفهم ميلا اكثر وبضلني بتناقش بالموضوع هذا دائما معي. هي ما اللعبة مو انه نبرر حالنا. ايوه خلص اصاله يعني بتفهم اكثر. Okay طيب غمضوا. مين اعترف بحبه للثاني اول؟ انا غصب عني رح اقول انا. انا ما حتفشل الليلة وحنضطر نعمل cut. حسستني انه انا اللي قلتها. لا ما قلت اصلا. بدك uncut ولا cut؟ لا uncut ما في. مين صاحب القرار النهائي؟ ما بعرف. Okay شو قالت هي؟ شو قلتي؟ اخر شيء بتعرف بالفيديو. لا ما بتعرف بال edit، شو قلتي هلا؟ طب مين باله طويل اكثر فيكم؟ Wow 100%. بكفك فوق. انا لا انا انت ليه عم تضربي؟ والله ما فتحت. فتحت؟ لا بس فتحت اول بعد الكف فتحت. بعد لا والله على الكف، على والله الكف صاير، شايفه كيف الكف بقى بيمشي؟ Okay مبدئيا السؤال اللي بعده له علاقة بهالشيء، غمضوا عيونكم. Okay مين المشكلجي فيكم؟ في شيء يعني مشكلجي؟ يعني بيتخانق دائما، بيعمل مشاكل. هو خبيث. تقولي لي ما بتعيط، قولي والله انا المشكلجي. هو بيفكرني مشكلجي لانه صادقة انا، ففيكم انتم تقرروا هالشيء. صح واضح الكلام. Okay مين قلبه طيب اكثر؟ لا انا. قولي والله. لا انت حقود. قولي والله no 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 حبيبتي، لا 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 من غير كذب هلا، من غير كذب. أنا امانه امانه، مين قلبه اطيب؟ امانه أنا. باللي خلقك. انا. Wow. لأن الإنسان الطيب مو ضروري يبين للناس. أوه. عرفتوا؟ شو عم تحكي انت؟ شو بس حكي وخلاص؟ No. طيب next. والله يا اخي والله لا لا، انا على فكرة انا هي ما عجبتني، لو سمحتي تراجعي يعني. No. تراجعي. No. اصلا Okay. النفاق حرام. انا مين الاطيب؟ مين الاطيب؟ Okay هن فيهم يقولوا الصدق. Okay okay هن بيقرروا، هن بيقرروا. Okay اكتبوا بالكومنتات. Okay مين اللي بيتنازل اكثر وقت المشاكل؟ مين بيتنازل اكثر وقت المشاكل؟ شو يعني؟ يعني مين دائما اللي خلص انه خلص بيحاول يختصر المشاكل؟ Okay. يعني high five، high five، اذا بتشوفي ايدي اعملي high five. طب مين احلى فيكم؟ اجباري يعني غصبا عنك. مين احلى؟ مين احلى؟ Who looks better؟ الواحد انسان حلو من جوا مو من برا. okay هلا بلشت cut cut مشان الله cut. هاني قلت لك انت احلى يا حبيبتي، خلص انت حلوة يا عمري، انت حلوة. طب خلص اصاله احلى. احلى وبرك. يحلى وبرك. يحلى وايام يا عيوني ما okay كفو، ما حدا عمل cut للفيديو مشان اللي خلقك ركزي. okay حبطل. يلا مين شخصيته اقوى؟ اوه طب مين بيختار الغد؟ هي حاجة ما في كل شيء اتسال، مو هيك اللعبة. طب مشان هو، طب انت ممكن لو سمحت تعمل شوية هيك ما بيصير، that's whole point، لانه اذا حيوقف لنا حنوقف مفروض اللعبة بسريع. ايوه طيب انا عم بشوف الاجوبة، انا اللي بتبع عليها اللي اكتشفتها هي عم تكذب فيها وانا عم كذب أيوة. فيه. حاول انك انت يعني هو مبدئيا من اول ال game كله كذب بس. okay كفو. طيب مين بحب الثاني اكثر؟ أصالة لسه عم تحاول تستوعب السؤال. شو يعني؟ مين بحب الثاني أكثر؟ Who loves the other person more? ما بعرف. Do you love me more than I love you or I love you more than you love me? I think أنا وقت الجد أنا بس حقول وقت المزح. لا يعني لا والله أنا على فكرة أنا كثير okay ما حندخل هلا داخل علاقتنا، بس صراحة أنا كثير بعبر عن حبي لأصالة دائما. صح ولا لا؟ مين المعبر اكثر؟ انا. يمكن هي بتحبني من جواتها اكثر، بس مشكلتها لما تبينها تبينها بكفوف يعني. يا انا بحب تبينها بطريقة ثانية، بطريقة كثير مزعجة بعض الاحيان. okay طب مين الذكي فيكم؟ اوه wow في كذب بالموضوع. انت شو قلتي؟ قلت انت. انا قلت انت. والله ما عم نافق، لانه على فكرة اصاله يمكن ما تعال هون، انا ليه بغض؟ انت فتحت عيونك؟ هلا فتحت. والله مو نفاق اقسم بالله، ولكن اصاله فيها كثير شغلات، يعني ثلاث ارباع الفيديوهات اللي بتطلع اصاله بتكون فكرتها، التفاصيل تبعها هي شغلات هي والله العظيم التفاصيل بالذكاء اللي جوا الاصالة. انا يمكن ببين بعض الاحيان اني حرك اكثر، ايه بس ماني اصاله ما شاء الله. يلا كفو. طيب والله مو نفاق. يلا next. مين اللي بيعمل edit للفيديوهات؟ هذا السؤال بعتقد ناس كثير بتساله. انس، متفقين انه اصاله؟ بس على قناتي انا. okay، وانا برضه بخلص اياها يعني. طب ليه مغمضين اذا عم نقول جواب؟ انتوا لا، انتوا لازم ما تحكوا جواب، بس يلا عم تجاوبوا صح. okay okay okay. يلا مين بيصحى اول كل يوم؟ مين النشيط فيكم؟ طب شو؟ شو عامله؟ ايه انا عم بعمل عليك. صح. يلا طيب مين بيختار عناوين لفيديوهاتكم؟ مين دائما خلص هو اللي بياخذ القرار بالاخير؟ اللي بياخذ القرار انا، بس اللي بقرر فعليا انا هي. شوفوا انا انتوا ليه مغمضين اذا انتوا عم تجاوبوا بسرعة؟ انا مش فاهم. انا ولا هو؟ okay خلص خلص لازم ما نعلق. لا لا لا، بس تحديدا بالفيديوهات شوفوا انا من النوعية اللي بكون بالبيت، يعني الناس بتفكرني انا باخذ قرارات، ولكن ما شاء الله والله cut. No بس هي بالفيديوهات مين بياخذ قرارات؟ بال titles، بالعنوان. انا باخذ، انا بكتبه اخر شيء، بس هو سجل فكرتي وطريقتي انا، بس انت اخر شيء بتاخذ. انا باخذ. okay يلا طولنا. يلا يلا. طيب خلص no more فلسفات. طيب غير ما نقول لبعض. يلا هلا حيصير فلسفة. مين ربح اخر نقاش فيكم؟ اخر مخانقه مين ربح فيكم؟ 100%. طيب مين بيربح كل نقاش دائما؟ اوه wow 100%. أصالة. بتعرف شو المشكلة بأصالة؟ شو؟ إنه ما بتتناقش أصلا. no إنك أنت خبيث بتغلبني، براءتي بتروح. فأنا I give up. يا على فكرة اللعبة هي جد حلوة على فكرة. no حنخسر بعض. لا يلا جو. مين دائما الفرحي اللي بيسوي جو؟ بس كمان يعني شوف، هي بتسوي جو، كان نكدي او فرحي هي اللي بتقرر. هذا مو السؤال. okay خلص sorry. ما هي حل. okay هي. طيب مين بيسوق احسن فيكم؟ أصالة قرري. مو اول بسوق. أشرت على حالها بعدين غيرت اكيد، ما معي license. عم فكر على go karting. حتى ال go karting أصالة maximum هي، بتعرفوا ال bumper cars هي اللي بضربوا ببعض. يلا. مين بياكل اكثر فيكم؟ مين اللي دائما؟ ايوه لسه ما كملنا سؤال بس مبينة من اولتها. طيب مين ذوقه احسن بالاكل؟ okay انس معناته بس بياكل اي شيء ما فارقه معه. طيب بالموسيقى مين ذوقه احلى؟ wow. طيب عندي اخر سؤال. الله يستر. هذا فيكم تسوي له cut. okay. مين دائما ريحه اجره طالعه؟ البوط. والله مو دائما، يو حرام عليك والله هيك كمان دائما uncut. حرام عليك. انا مهفهفه. وانا مو مهفهف امانه مين خلقك؟ كل شيء لاجري. سأل السؤال ما دخل. okay قديش صار الوقت؟ 10 minutes. 10 minutes؟ خلص. قد ايه كم خلصوا اسئلتك؟ خلصوا. okay كفو. okay okay شو رايك بالموضوع؟ هلا في كذب صار؟ والله لا مش هي لا لا على فكرة، على فكرة سؤال بس اخر شيء، موضوع اللي هلا الناس حيفكروني وسخ ومعفن، كم مرة بتحمم باليوم امانه؟ لا لو سمحتي لو سمحتي كوني واقعية. okay ليش بتتحمم؟ يعني بتطلع ريحتك. والله انك مشرانية يا حسن، والله انك مشرانية. The truth will set you free. يا جماعة والله حرام. okay خلص okay خلص. شو السؤال المعفن هذا اللي وشك؟ تعال اشلح صباطك شممني ريحتك. okay خلص كفو. okay okay لا تنسوا اذا تشجعوا على هالقناة لا تنسوا تعملوا subscribe مشان عائلتنا تكبر. واذا بدكم تشوفوا اجزاء ثانية من الفيديوهات تكون هيك uncut من اولتها لاخرتها، تاكدوا انكم انتم تقولوا لنا تحت بالكومنتات او تقولوا لنا على الانستغرام او على السناب شات، ضيفونا هونيك، حساباتنا دائما بتلاقوهم بال description تحت. واستنوا وين تليفوني؟ استنوا قبل ما الاسم لليوم. استني لا لا الاسم، لك عملت له screenshot. الاسم لليوم هو محمد من السعودية، تحياتنا لكل اهل السعودية. We love you so much. Thank you. طب ليه ماسك تليفوني؟ okay هات تليفوني. okay بنحبكم كثير، يعطيكم الف عافية، والله ما قصرتوا معنا. اوه عيد ميلاد ميلا الفيديو الجاي. Stay tuned. yes كثير متحمسين له لانه في مفاجاة حنعملها لعائلة انس صالح، حتكون موجودة على الانستغرام وعلى السناب شات، اكدوا ضيفونا تحت. وبس شكرا كثير غيث لوجودك. اي شيء انا موجود. حساب غيث كمان على اليوتيوب بتلاقوه تحت بال description، غيث عم يعمل فيديوهات بتجنن. وبس هلا صار فيني اقول مني ومني ومن ميلا. بصراحة لو جبتها هلا حنضطر نعمل cut للفيديو، وانا حالف يمين ما اعمل cut. وبس هلا صار فينا نقول تصبحوا على خير. بو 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 بو.